السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده جاي معانا فيديو سهل وبسيط، يا رب ينول إعجابكم. بس قبل ما ندخل على الفيديو هنصلي على الرسول عليه أفضل الصلاة والسلام. زي ما انتوا شايفين قدامكم كده، جبنا الرز والعدس ولخبطناهم على بعض، ولازم تعمليه بالشكل ده. هنعمل أكل مصري جميل النهارده وجميل وحلو قوي، وبإذن الله البنات الحلوين هقول لهم معلومات حلوة عن طبيخ الكشري العدس ده. في ناس كتير بتعمله وبيطلع معجن منهم، اقولك بيطلع معجن معاكي ليه ومطلعش حلو ليه. بص بقى حبيبة قلبي، انت اهم حاجة القعد بتاع الرز بتاعك ما تزوديش عشان تقولي ده العدس كتير معايا. بتجيبي العدس والرز بتبقي تحطي عقلتين مية، النهاردة تقللي شوية، تقيسي كده هو عليه مية اقل من العقلتين. يعني ان جيت تبصي هي عقلة ونص اللي عليه اهو، علشان ما يطلعش معجن معاك. العدس بيدي زي سوائل كده للرز وبطريه وياك. ده اول معلومة كده. صلى على الرسول عليه الصلاة والسلام. وما تنسيش تحط لايك حلو للفيديو. الولاعة بتاعتنا بتعاكسنا. ولعنا البوتاجاز بتاعنا، واقول لكم تابعوا الفيديو كده للاخر حبايب قلبي، وضيفهم اللايك الجميل بتاعكم والكومنت الحلو. اول حاجة نولع عليها الكشري الجميل ده. جبنا الرز نقناه، وبعد كده نقينا العدس بتاعنا. اهم حاجة تنقيه يعني ايه؟ يعني تحطيه على صينية وتفريه كده فيه اي حاجة، تشيليه بصراحة كده، ما تجيبش الحاجة تحطها في الحلة على طول. وبعد كده بتحطيه في الحلة بتاعتك وبتغسليه غسيل حلو، وبتسيبيه على نار عالية لغاية ما يشرب المية بتاعته خالص. وبعد كده بتهدي عليه النار زي ما انت شايفة قدامك كده اهو. وبجيب بقى معلقة سمنة ومعلقة قشطة، وبنضيفها على وش العدس. يا سلام بقى الريحة والطعم بتبقى جميلة قوي. معلقة سمنة بلدي كده ومعلقة قشطة وتضيفيها، وسيبيه بقى يعيش مع نفسه، يتلدن كده ويبقى زي الفل اهو. العدس معادش بصفر يا ولاد زي زمان كده، كنا بنجيبه تلاقيه اصفر كده وجميل اتغش رخ. الله المستعان. وانا ما بحبش والله، ببقى ساعات يعني ايه نضيف حبة كركم، بس انا والله ما حبيت ان انا اضيف، ما ضفتش حاجة النهاردة عليه خالص اكتر من اللي انتوا شايفينه قدامكم كده. كده بقى هنسيبه يتلدن مع نفسه، وبعدين ايه هنقلبه تقليبة علشان خاطر السمنة بقى والقشطة يتغلغل فيه كده، ونسيبه يتلدن. وبعد كده هنقدح عليه حبة زيت، ونكمل غدانا النهاردة غدا اقتصادي وحلو. وفي نفس الوقت يعني ايه شكلي كده في الاسبوع بتاعي. ما شاء الله كانوا شوية كشري عدس، لا معجن ولا حاجة. هوريهولك على فكرة كمان مرة بعد ما يتلدن. انت هتيجي تقلبيه اول مرة هتحس ان هو لسه طري معاك، لانه لسه ما تلدنش كويس. سيبيه بقى لما يشرب ميته خالص. وبعد كده هوريهولك جبنا كده حبة من الزيت، وهنقدح عليه وهنخليه زي العسل بتفرفط كده وطعمه تاكليه حاف. صلى على الرسول يا حبايبي عليه افضل الصلاة والسلام. بتختبري بقى الزيت ازاي بتاعك. بتاخدي رزاية من على وش الرز، وبتحطها في الزيت بتاعك ساعة ما تحمر كده حلو. بتبتدي ان انت تقدحي على الرز زي ما انت شايفة قدامك كده. نشرب بق شاي ونرجع لكم تاني. شوفوا بقى حبايبي اهو. اقدحي بقى كده تسمي وتخلي بالك من ايديكي. نزلي بقى الزيت بتاعك كده. طبخنا الكشري العدس ما خدش ثواني معانا. الله على اللقمة دي يا ولاد تجنن. اللقمة اللي في المقلاية اللي في الآخر دي طعمها خطير بالذات في الكشري. قلبوا بقى كده زي ما انتوا شايفين. بتكلم عن نفسه مانيش عايزة اتكلم كتير. اهم حاجة حبيبة قلبي عمر العدس ما يعجن معاكي لو ظبطت المية بتاعته. بيبقى ميته اقل من الرز لما بتقعديه. ما تحطيش بقى مية الرز هواه. انت بتغسلي الرز واخدة ان انت بتحطي المية على طول كل يوم مظبوطة. لا، ما يكون عليها عدس قللي، ما تكتريش. هتقولي ما هو العدس بيشرب مية. لا، العدس ما بيشربش مية. العدس بسوي، انما ما بيشربش مية. تعالوا بقى نعمل تكملة الغدا الجميل بتاعنا. ما ينفعش بقى الا بالغموسات بتاعته الجميلة دي. عندنا بطاطس هنقطعها صوابع. لو انت حابة تسلقيها برضو الشيء يرجعلك، بس انا اختاره من ان هي تبقى صوابع. ساعات بسلقها بالثوم كده والكزبرة والكمون بشوية مية وخرط من اللي هي التخينة شوية دي، وبعد كده بقليها عادي. انما لو هتعملها صوابع اعملها كده اهو. شغل سريع سريع كده اهو. زي ما انت شايفة انا بصبحها ازاي.
خد البطاطساية الاول على 3 شرايح كده زي ما انت شايفة اهو، وبعد كده بتاخديها زي ما انت شايفة قدامك كده. والله الغدوة دي النهاردة كانت جميلة قوي يا ولاد، طعمها كان جميل وحلو. خلصنا البطاطس وشطفناها، بعد ما تقطعها القطعة دي اغسليها عشان خاطر النشا اللي بتخرج منها. الزيت بتاعنا بدأ يسخن معانا، وهننزل البطاطس دي كلها مرة واحدة، لان الزيت احنا حطينه كتير لان هنقلي اكتر من حاجة، وبعدين هو سخن. اهم حاجة في الوقت ده الزيت بتاعك يبقى سخن بصراحة، عشان ما تنزلش تبقى طرية معاك، وما عدتش تقلبيها ولا تحركيها الا لما تلاقيها احمرت من تحت. ما تروحش تلعبي فيها وهي لسه طرية تتكسر معاك. تعالوا بقى الفلفل بتاعنا الجميل اللي زي العسل زيكم ده، انا بحب اقليه بالشكل ده. يعني بحب اجيبه واغسله واشيل القمع بتاعه واسيب الراس بتاعته من جوه كده بغسلها. اهم حاجه تفتحها وتغسليها وتبص من قلبها. بالله عليك انا قلتلك ما تسيبهاش مقفوله. يعني ما تقوليش ده عامله الفلفل على بعضه وما كسرتوش، لا انا كسراه وغسلاه من قلبه ومخليها زي الفل. بتجيبي بقى البتنجان الجميل الطري اللي زي العسل ده، وبتبتدي ان انتي تقطعيه، وقطعيه بقى ايه يعني قطع سميكه شويه، ما تخليهاش رقيقه. هنقطعه التقطيع اللي انتوا شايفينها دي، لان لو رقتيه ما بيبقاش حلو. صلوا على الرسول يا حبايبي عليه افضل الصلاه والسلام. وضيفوا اللايك الحلو اللي زيكم اللي زي العسل زيكم ده، وشوفوا الفيديوهات اللي فاتت. الفيديو بتاعي امبارح مشاهداتكم فيه مش عجباني، واللايكات برضه. وهوريكم حاجه احنا عاملينها في الفيديوهات اللي فاتت دي حلوة كده، عملناها مع بعض واوريها لكم برضو شكلها عامل ازاي. روعة. عاملين الليفت يا ولاد والله طعمه خطير، الليفت عسل. وهوريه لكم برضو في الفيديو ده، تابعوا الفيديو كده اوريكم الليفت. رشة من الملح وقلبيه من غير اي مية ومن غير اي حاجة، واسبيه. قبل ما نقليه هنغسله من الملح ده. ما تخافوش لما يبقاش حادق يا ام سمير، لا ما يبقاش حادق، ده انت كده ما بشربش معاكي زيت ويبقى زي الفل. جبنا راس التومة الحلوة المدلعة دي، تعالي بقى نغسلها ونقشرها ونجهزها. هنعمل حبة دقة كده، يا سلام. خلوا بقى الشغل معانا عالي على السلطة بقى والبتنجان وكل حاجة بالدقة اللي احنا هنعملها الوقت. خلي بالك شوية الدقة دولت هيخلوا لك البتنجان والبطاطس والفلفل طعم جميل جدا. هنقشر التوم، واهم حاجة لما تقشري تغسليه، ما تفكرش ان انا هحطه في الهون ومش هغسله، لا ده انا هقشره كده واخده بهون وبحاله اغسله مع بعض شطفة حلوة. وبعد كده هنجيب عليه. شو كده انا رايحه بقى اغسله، بعرفكم انا كده كنت رايحه اغسله. هنقلب البطاطس بتاعتنا بدأت تصفر من تحت، ما هو انت لازم تخلي عينك هنا وتخلي عينك هنا، يعني ما تسيبش الحاجه كده وتنسيها. شوفوا لونها اهو، اللون بتاعها اصفر من تحت مش بيضه. خلي بالكم مش تروحي تقلبيها وهي لسه طريه تتكسر معاك وتقوم شاربه شويه الزيت اللي انت حطيتيهم. اوعي تعملي كده. يلا تعالوا بقى نعمل شويه دقه حلوين ونجهزهم مع بعض الحاجات الجميله اللي قدامكم دي. صلى على الرسول يا حبايبي عليه افضل الصلاه والسلام. حط انا هرسه شطه، معلقه هرسه شطه. طب انا ما عنديش هرسه شطه، حط قرن فلفل اخضر من اللي قدامك ده. وحط حبه شطه بودره. ضيف قرن فلفل لو عندك من اللي هو المشطشط. ما بتحبش الشطه خالص ما تضيفش شطه. ضيفي فلفل من البرد اللي قدامك ده. بس ايه يعني بدي نكهه حلوه للخلطه بتاعتنا. تعالوا بقى نضيف الملح، وبعد كده هنضيف عليها كزبره وكمون. وطبعا مش هنحط شطة عشان احنا حاطين هرسة شطة. وهندق الملح بالثوم بالهرسة الشطة بالكزبرة بالكمون. هتبقى معانا زي الفل وهتبقى احلى دقة. انا مش انا هضيف لها ليمون بس مش هضيفه دلوقتي، وهقول لكم ليه انا مش هضيفه دلوقتي. طلعنا البطاطس بتاعتنا، جبنا رغيف عيش وفردناه على صينية وبنطلع عليه البطاطس. طب انا حاطه رغيف العيش ليه؟ علشان خاطر يمتص الزيت. ايه لو اللي طلعنا زيت على البطاطس كده بنمتص كل حاجه. رغيف العيش ده نطلع عليه البطاطس والبتنجان والفلفل. هناخد شويه دقه الاول كده نرشهم على البطاطس، وبعد كده نزود الدقه بتاعتنا حاجتين علشان خاطر ايه نحط للبتنجان والفلفل وللسلطه. صلى على الرسول يا حبايبي عليه افضل الصلاه والسلام. وتابع الفيديو كده معايا للاخر، وما تنساش اللايك الجميل بتاعك لام سمير. كده هنقلب بقى البتنجان بتاعنا.
خلي بتنجانك يقليه على نار عالية، وهنعملهم على دورين. تعالوا بقى نرش على البطاطس بتاعتنا حبة من الدقة كده، ونقلبها ببعضها، ونشيلها ونحطها في طبق. وبعد كده هنزود الدقة ديت ليمون وخل، معلقة خل وعصرة ليمونة، علشان تدلع البتنجان معانا والفلفل والسلطة. طبعا عادي ان احنا نحط ايه يعني ليمون وخل مع البتنجان والفلفل والسلطة. ادي الليمونة هنكسرها اهو، هعصر نصها في الهون، والنص التاني هعصره على البتنجان بعد ما اخلصه، وهحط معلقة خل واحدة اه يا حبايبي. هنقلبها بقى في الهون اهوتي، وحطيت معلقة الخل، هي معلقة بس صغيرة كده، بتخلي البتنجان حلو. ادي طبق البطاطس عسل. يلا بقى نطلع البتنجان اللي احمر قدامنا ده على برضو رغيفين العيش زي ما انا حطهم كده. لو انت ما عندكش مناديل مطبخ استبدليهم برغيف عيش، صدقيني والله احلى من رغيف المطبخ. احلى من قلت ايه، احلى من مناديل المطبخ. سامحوني. كده هنضيف ايه البتنجان اللي بقى اللي لسه ما اتقلاش. شوفوا لونه وطعمه بقى، وفيه لحمه من قلبه كده، علشان انت ما انتش مرققاه يطلع مسكوع، لا ما ترققيش عشان ما يطلعش مشعوط ومسكوع كده من قلبه وناشف، وتحسي ان انت ما بتاكليش بتنجان. انما كده ما بتخليه يعني ماسك نفسه كده وحلو كده، تيجي تقطميها تلاقيها بتنجانية حلوة طعمها حلو. والدقة دي بتخليه جميل جدا تحفة. تغمسوه برز، تغمسوه بعيش، يعني لو ما بتحبيش مع الكشري ممكن تاكلوه عيش عادي. يعني يعني ممكن ناس يقولك احنا مش بناكله مع الكشري، ماشي كليبه عيش. اديتك الفكرة بس. قلبي بقى بتنجانك. الله بقى الفلفل بقى حبايب قلبه، المعلومة التانية ما بيتقلاش على نار عالية، وما بيسابش مكشوف. ليه بقى؟ لان انت لو حطيتيه على نار عالية هيشعوط معاكي ومش هيستوي. الله، عايز طبق البرنجان عيش مع الخل والليمون وعيش عسل. اهو تسلم ايدك والله يا ام سامر، ريحته جايلنا. ما انا عارف. حطيناه في الطبق بتاعه. الفلفل غطيناه، هنوطيه بعد ما خد يعني بصي، غطيه وقلبيه بعد شوية ما ياخد صدمة كده من الجنبين. وبعد كده بتقومي معلية عليه وعطيله اللون بتاعه بقى. لو انت ما عملتيش كده الفلفل هيقرش معاكي وهيتحرق وما يبقاش حلو، هتطلعيه تلاقيه محروق وفي نفس الوقت ما استواش. انما انت بتحطيه وتحطيه على نار عالية وبتقلبيه، وبعد كده بشيل الغطا خالص وبعمل. شوفوا اللفت بقى، شوفوا حبة المية اللفت يتشرب والله يا ولاد. اهو. تعالوا بقى نغسله غسلة حلوة من مية اللفت دي ونقطعه مع بعض. طلعت الفلفل، شوفوا بقى مستوي ودبلان قدامكم ازاي وزي العسل. باخد من الدقة وبحشي في قلبه. انا بحب قلبه ده، بيبقى جميل قوي. طلعته انا كده اهو. باخد شوية شوية وبحشي في قلبه الدقة زي ما انتوا شايفين قدامكم كده، واقوم حطاه في الطبق بتاعه بعد ما اخلصه. الله على طبق الفلفل. والله حتة أكلة أحلى من اللحمة والسمك والفراخ. سيبكم معانا الدقة كده، هجيب عليهم معلقتين من المية واروح على طول على السلطة. الله على السلطة النهاردة كانت تحفة بالدقة دي. هرست الشطة مع التوم مع الخل مع الليمون، وضفت عليها كمان معلقة زيت زيتون، وخليت حبة السلطة هي كان ناقصها كمان شوية خضرة، بس اللي متاح عندنا عملناه. تعالوا بقى نقطع الفلفل بقول الفلفل اللفت الجميل ده. سامحوني يا ولاد والله سامحوني. معلش. بصوا بقى اللفت العسل اللي زيكم ده وزي السكر زيكم. تعالوا بصوا بقى نقطعه بالشكل ده، او لو عندك بقى حابة ان انت تظبطي وتحفلطي واحدة زي دي كده مشنشرة، او عندك التانية دي اللي بتبقى بايد، ممكن ان انت تشنشري براحتك. اهو بقى زي اللي بيجي من المحلات ولا لا. عندك مشنشر اشتغلي، عندك عادي اشتغلي. والله طبق لفت عسل هو ده. هو ده اللي احنا بناكله. والله الحرمة يروحوا في داهية من كتر الحوادق. شوفوا بقى غدانا النهاردة. اتفضلوا معايا والله يستاهل بقكم يا بنات، اعملوه وقولوا لي عملتوه طلع معاكم ازاي. واللي وصل مع ام سمير لحد كده يعمل لها ايه، لايك واشتراك في القناة. اوعي ما تشتركيش في القناة وتفعلي زر الجرس عشان يوصلك كل جديد من الفيديوهات اللي انا بنزلها. واتمنى ان انتوا تشاهدوا الفيديوهات اللي فاتت وتروحوا للليفت وتشاهدوه مشاهدة كاملة وتنفذوه بإذن الله يعجبكم. وعاملة كمان المحشي جميل قوي قوي قوي.
والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، باترككم في رعاية الله، ما تنسوش الاشتراك في القناة يا حبايبي باحبكم في الله، أتمنى الفيديوهات تعجبكم.